بسم الله على بركة الله. السلام عليكم، مرحبا بكم. راكم هنا في محل تاع بريستيج مود. عندنا لي صالون ايجيبتيان وعندنا لي صالون لوكال، وهادوما كاع اللي راكم تشوفوا فيهم راهم اون بروموسيون. عندنا لي فورمال وعندنا لي سيباري. لي سيباري كيما هدايا سي اون سيمي كوير، هذا فيه 6 بلاص. عندنا في ليجيبسيان عندنا غرون ديمونسيون بتيت ديمونسيون كيما هدايا 7 بلاص. هذا يدير 13 و 8 باه بلا طابلو باس ديالو. في اللوكال عندنا تاني هذا 5 بلاص. لي كولور سي دابري لا دوموند تاع لو كليون. عندنا لي شونتيون دي تيسي. عندنا هذا غرون ديمونسيون هذا يدير 27 7 بلاص بلا طابلو باس تاعو. يعني كاين في البلون، كاين في الدوري، وكاين في المار. كاين اللي ما يحبش الدوري بزاف يخير المار. كان هذا شباب بزاف هذا يدير 25. هاوي الكتاج تاعو كبير، لي بونش بدي 30. الدوري تاعو سي لافي دور ماشي صغيرة، لي جوتي ما شاء الله. عندنا في الكورونا هذا ثاني تجديد، التاج تاعو كبير شوية. هذا دار 17 بلا طابلو باس تاعو. كاين في اللوكال عندنا كاع لي بري في اللوكال، يعني على متناول الجميع. كاين هدايا 6 بلاص 6 بلايص يدير 9.5. تفضلوا معنا نزيد نوريكم حاجة كبيرة. عندنا في الماروكا، هاوليك في الماروكا هذا يعني قاعدة مكمول بها بالطابلة تاعو، بلي طابلو باس، بالطابل جيكونت، بلي بوف. كاين هذا مرحبا، هذا تاني راهو بري دو سولد. هذا راهو يدير 58 باه بالطابلة تاعو 6,500,000. هاي لا طابلة تاعو. داركوف هذا يا غرون ديمونسيون. هذاك هذا غرون ديمونسيون، مام لا طابل تاعو كبير. هذا تاع ما شاء الله. نزيد نوضح لكم واحد الامور خوتي، رانا نديرو بالتقسيط. يعني جماعة فونكسيونار ولا ماغري عنده دخل في سي سي بي ولا في يقدر يدير في التقسيط. حنا كونفونسيوني يجي يتفضل عندنا ويخير واش يحب، ومن بعد حنا نورولو لي بروسيدور اللي يديرهم مع لا بنك. يعني مع لا بنك بصح معليش كي يكون يخلص في بارتي سي بي ولا ماشي مشكل، هي لا بنك ومن بعد هي تدبر راسها. يعني التقسيط كامل والتخفيض سورتو في لا سيزون هادي. كما فهمناكم خوتي على لا كونفونسيون دي مع لا بنك. يعني التقسيط هدايا جميع برودوي، يعني تخيروا واش لازم لكم نتوما باش تمبليو داركم. وحنا رانا كونفونسيوني مع لا بنك ولا بروسيدور. يعني اذا حبيتو نوضحوا لكم الامور، كاين اللي يقول لك يا ودي نخلص في سي سي بي ولا نخلص، ماهيش مشكل تخلص في سي سي بي ولا روتريتي ولا كي تروح لا بنك هما يستيميو لك، هما يعطوك الحد اللي تقدر تدي زعما تيل سون. قال ما ديباسيش تيل سون، سي دابري لو ريفوني انويال تاع لا بيرسون هذاك. المهم ونزيدو دوك نوضحوا لكم شي امور. يعني مع لي بروبليم كليمون كاين بزاف يسكنوا بعاد
باش يجي يعني نقولوا من صغانم وهران ولا يجي من الجنوب ولا من تشوف ولا يعني بلا ما ديبلاسي دوك يعني لا تكنولوجيا راهي تعاون. وحنا واش الضمان اللي عندنا حنا حاجه اللي تشوفها برودوي اللي تشوف يعني الحق كيما شفتو في التصويره كيما يلحق عندك للدار. والحمد لله عندنا الزبائن تاعنا يعني رانا متعاملين معاهم وشاكرين في الصفحه تاعنا تيك توك ولا انستغرام ولا في الفيسبوك. يعني ممكن تدخل تشوف لي كومونتير تاعهم يعني ما شاء الله لحقنا لسيرتان نيفو دو كليو. المهم التخفيضات اللي راني نحكي عليهم. تفضل معايا الاخ فتحي تفضل نحطوا لي طاجن تاعك. قلنا عندنا لي صالون لوكال ولي صالون ايجيبتيان وعندنا لي شومبر اون الف عندنا لي شومبر اون بوا روج عندنا لي شومبر امبورطاسيون تيرك. فيها اليوم كاع كاين تخفيضات هامه يعني الانسان اللي يبروفيت دو لوكازيون يشري في هاد لا بيريود هادية وبصحة ولا هنايا يعني ماشي مشكل. شوفوا خاوتنا جبنا صالون مونجي دو 4 شاز ايجيبتيان روعة يعني روعة في لا فينيسيون روعة في الشكل روعة يعني ما شاء الله. هذه مشات لنا هاد لا بيريود هادي مشات ما شاء الله. عندنا ان تاطات افيك ان سول كو دو يعني هذا مع صالون يجي يشبح وثاني تيلي اوتيل مام في العراس كاين بزاف ناس ديمونديهم في العراس التصديره كاين اللي ديمونديهم. شو خاطر شو لي دوسي تاعهم الله يبارك يعني يشبح. عندنا لو صالون بتي ديمونسيون هذا لا كولور هذه اللي سيركوموند هذا الانسان حب لا كولور هذه وخدمناها له وان شاء الله تلحقوا هاد اليومين هذا تلحقوا للدار. هذا بتي ديمونسيون هذا هو اللي قلنا يدير 11800 بلا طابليو باس تاعو. شوفوا خوتي شوف الكرسي شتا صالون كومبلي كاين اللي عنده الضيق في الصالون تاعو كاين يعني عندنا لومبارودي. شوف هاوليك هذا لا فينيسيون تاعو ما شاء الله ولا كولور سي ديغو هاوليك كاين هدايا كنا بوستيناه في الدوري هذا ثاني سيتي كوموند تاع انسان ما حبش الدوري خدمناه له في المارو. هاوليك شوف التاج تاعو شحال كبير شوف لا فينيسيون تاع المار تاع لي بونش ما شاء الله بدي 30 هذا دار 22500. شوفوا خوتنا كاين هذا ثاني هذايا ايدونتيك هذايا موريجين تاعو سي لو مار. هذا دار 17800 بلا طابليو باس تاعو. كاين هذايا 2 بلاص و 3 بلاص و 2 بلاص سيباري. هذا سي لو 7 بلاص كومبلي. هذا تان ما شاء الله شو لي كودوار تاعو شو التاج تاعو. هذا 7 بلايص بلا طابليو باس تاعو. هذا دار 17500. تفضلوا معنا. عندنا في اللوكال 11 ونص. خويا محمد واش راك؟ لاباس امين الحمد لله. هذا 11 ونص في اللوكال 7 بلايص لي بي دوري ويعني بون لي بي سي ان اكسيسوار. انسان كي ما يحبش هكذا لي بي نديرو له اون اتر يحب يبدل لي بي ماشي مشكل. لي بونس تاعو بدي طون خدمه ما شاء الله. امين كاش بروموسيون راه غير هي خويا محمد كل حاجه رانا بالتخفيضات حتى ل 2 ملايين في الصالون نقصنا 2 ملايين في الصالون. والتوصيله كيف؟ التوصيله من عندنا توصيله لي 48 ولايص سان انغاجمون اللي ديناه نعاودو نولو على واش هضرنا المره اللي فاتت. التوصيله ماهوش مشكل البرودوي تاعكم يعني هاي اللي كي نعطيكم ان اكزومبل. اليوم عندنا الاضرار يعني نحيو ناس اضرار وخونا ثاني اللي يصبر علينا شويه. هاو اليوم يلحقك سلعه تاع اضرار تلحقك الصابون ويلحقك الكرامابيات وماشي مشكل. اضرار يعني ماشي مشكل ما مبيعينها بصح حنا نعرفوا كيفاش نلحقوا لا مارشونديز للناس. وكوسو موضوع حبيت زيد نوضح لكم على لي شومبر اللي راهم تخفيضات يعني ب 3 ملايين حطوا حتى 3 ملايين. هاي شومبر كيما هذه
كندير 19 ونص. شومبرا كيما هادي كندير 19 ونص. رانا دوكا نحسبو فيها 12 ونص. بالترونسبور بالمونتاج. هايديك سيفور ما شاء الله. كاين شنابر ما شاء الله. هايديك شومبرا تانيت. هادي الخزانة تاعها، هاد لاكوافوز تاعها. هادي كانت دير 23 مليون و500. راهي تخفيضات حتى 19 مليون و500. هادي فيها تخفيضة لحقناها حتى 13 ونص. هاي لاكوافوز تاعها. لولاد يشعل في كاع. هادي يعيطوا لها شومبرا تاع الورقه. هادي لولاد يشعل كاع في الجميع وين تلقى ورقه هنايا كاين اولاد يشعل. لو دريسين تاعها داخل ما شاء الله يعني غني على التعريف. ما شاء الله. ها البون تاعها. ها لاكوافوز. هادي بالتوصيله بالتركيب وصلنا حتى 12 ونص. البون تاعها 160 على 190. شوفوا خاوتنا كاين بلوزيغ موديل اللي يقولوا كاين في الفرنسي كاين في الكلاب. هاي لك وحده ثاني. هاي لك الزوجه ما شاء الله. لي صالون يعجبك موديل واللون هذاك ما يعجبكش ماشي مشكل. عندنا لي شونتيي نبعثوا لك بلا ما ديبلاسي. نبعثوا لك تخير لا كولور تاعك 6 ايام 7 ايام يكون عندك في المنزل باذن الله. خاوتنا العزاز المحل كبير الله يبارك ولازمنا نص نهار باش نوريكم كاع السلعه. كيما لا تعرفوني غير بالعقل. رانا بالعقل حبه حبه. رانا يعني بالحق. رانا نسيما نتاع حتى حاجه. هاوليك ليفين تاع التلفزيون هذايا دار 7 ملايين فيه تخفيضات حتى 6 ملايين و500. كبير ما شاء الله. 42 بوس يجي لنا. عندنا لي فوليو. عندنا صالون هذا لاكام. هذا صالون خشن بلي بيون ادر تيسي اونتي طاش لي بونش ديدرونت لا كاركاس بوا روج. هذا يدير 12 مليون و500 واصل حتى للدار. لي صالا مونجي عندنا لي رون وعندنا مام تاع ويشاز. تاع ويشاز راه من تحت دوك نحكوا لهم ونوريها لكم. لي شومبر قلنا اون ادر. شوف هذيك الروعه خويا نعطيكم ان اكزومبل. هذا نوفو مونجي. هاي لاكوافوز تاعها. هادي روعة. هادي ما شاء الله 3 بور 2 مترات و40 مرفودة على الأرض. يعني إذا شفتوا من الخزانة تاعها مرفودة على الأرض. هاي لاكوافوز تاعها حاجة ما شاء الله. هادي دارت 18 ونص واصلة راكبة حتى للمنزل. خوتي العزاز ما نكثرش عليكم ودوك نعاودو نوليو.